يا الله. السلام عليكم اصدقائي، صباح الخير والعافية والبركة. يوم سبت، يا سبت يا مسبوت، شوفنا بختنا قبل لا نموت. طبعا تعلموا على الديكور الجديد هذا مال ليش ما اقول لا بس والله طالع لي زيارة النجف، ان شاء الله تزورون زيكم. جيت الحمام كيشن تونس عليهن، خلص فصلهن. البارحة يعني شوف عينكم طيرتهن. انا ارجع واقول اسد التصوير منه، افتح بث بالتيك توك لحد ما تحط الطيور. خلص الشحن بالقران 3 ساعات وربع، خلص شحن والطيور ما حاطه. هسه راح نفتح الفحل، نفتح الطواير ونشوف عسى خير. هاي بيها خلل، بيه خلل هذا. خلينا نلحقهن بالطواير، بالبنات، بالمؤنسات. هذا بيه خلل. يلا ابوي، يلا بنات، يلا مجاهدات. بكر الباب. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ليش تفحل؟ هاي الطواير هسه تلتحق بيها. احنا شو نسوي؟ نجي نصعد هنا نقول يا قوي. يا. هذا ريوقنا. واحنا متريق. بس ان شاء الله تبدي الوناسه. وهاي نرجع ونقول شتوية. البارحة أحد الأخوة معلق تعليق لطيف باليوتيوب، شوية مفتهم الوضع. يعني احنا دائما نشرح ونقول على الشتوي والصيفي وهاي الأمور. يجيك واحد يقول لك ما له علاقة يم الجناي وهاي. فدول عينك ترى أدري. بس البارحة صاحب التعليق شرح مفصل مثل ما أقول أنا. قال الشتوي يطلع أول ما تفتحه ينهزم زين ويرجع يربع بالمنطقة. الشتوي بالعكس، يربع بالمنطقة يلا ينهزم. هذا الخلل، لا أكثر ولا أقل. الطير هسه شوفه هنا لازمه يمك تطلع تربع على البطيء، تطير ناصية ما أدري شنو، النوبة تعلى وتهد. بس ترى طير يطير 4 ساعات ترى متعة عالمية، ترى ماكو هيجي بالقرآن. أجيب وأسولف وأروح وأنزل وأجيب أكل وأنزل أجيب شاي وأنزل أجيب شو اسمه، ماكو طيور بعدها. زين هي الطيور، هي أنا أفتح تصوير هي ما أدري شو تسوي. والله العظيم ظل هنا على قول السيد أوسا يقول يفتهمن، يعرفن هذا تصوير وما كل شيء ما يسوون. نسير عن توكل شنو التصوير مو واضح له. التركيز الفوكس رايح. اي راح كمل حطتها. شوف بيش بالداعش، 11:30، هسه 7:30. اي هسه طلعتها هاي السريعة والله مال هزيمة بالقرآن، تغشك بهيك طلعة، هاي مال هزيمة مال ثمان. لا. بس هناك ويدقوا لها ترزع، لو هناك يدق لها واحد يدقدق من عندها ويرجع. لا هسه والله طلعت ام الهزيمه. ليش عيني كملي قبل؟ اي عيني، اي عيني، ليش طلع قبل يا عيني؟ شلعتي قلبي، هذا الشتم تظل ايش تتوسل بيه. زين هسه يعني هاي تربيعتها. الحمد لله على كل حال. البارحة واحد من الشباب كاتب لي ترى 10 دقائق قليل باليوتيوب. اول شيء اليوتيوب احنا خصام بيننا، ماكو تقول صيحوا ننزل باليوتيوب ولا تعوفوا اليوتيوب وانتم ماكو. زين ما جاي اغيب بس فترة دوام، من اروح للدوام ما جاي انقطع. قل 10 دقائق قليلة. وصديقي والله العظيم العالم تنتظر بالبث، يعني هو بث يوميا على التيك توك بالفصل، نطير الشباب ينتظرونه. خلينا نشوف هسه حضرة جنابه شو تسوي. طير طيرة ذيك حمر. ذيك حمر عاشته وعشته كلها طير عالية. صورة كذا الراب والله جوا. طير بعد وقفت هناك. خلينا نشوف شو وقت تفك أزمة دارفور. لا هي مكملة قبل ولا هي الراجعة. واحد هناك يطير والله، بس يدق لها يا اخي تطير مو عندك 90 مدري ايش قد طير لها فدوى لعينك. هذا الاداء حلو، بس احنا الاحمر متعته شنو؟ متعته الهزيمه. يعني هسه هي من طايره هيك وبهالارتفاع وتطير 3 ساعات 4، وطيور غربة تخبط وياها لما تعجز، يطب واحد يطلع واحد، طب اثنين يطلع اثنين، يتعبن ويطلعن وهي مو يمها. زين والله يمكن اكو اخباط، يمكن راح يصير اخباط، يمكن راح يصير اخباط. اكو طيور هناك. هاي جت الصف. هاي طيوري. هي هذا مو يعني ماكو متعة بالموضوع. لا هذا تاريخ خوف، مو بس يخبط، خوف. شوف تروح وتظل تمد، وهسه تظل هيك طايره زين وتتشفى وتلعب بمكانها. زين بس احنا نحب الصيفي، افتح له الباب روح الله وياك، راح نزال راح عوق. زين الشتوي لا، هذا الشتوي شوف انا جايب لك اياه بالزوم. على قولة العزيز تفضل تفضل تفضل، نتريق تفضلوا ويانا يا رب. يلا السلام عليكم مرة ثانية. ما عندنا شيء نسولف به. طبعا. اريد اقعد يم الداية، اريد اروح بيت اخوي اصورها، انتم ما شايفيها، ونقعد شوي نسولف على العلاجات، على الوقايات، على اسئلة الشباب. هواي عندهم اسئلة. زين، و حاليا هاي الونسة، طير لك طير طير 3 ساعات، 4 ساعات، يربع، يخبط، يطلع شوية، يرجع. هاي ونسته. زين، ولا هذا نقول الشتوي يتربى قليل لان ما بي متعة الصيفي. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله، يعني نصعد وجبة ثالث رابع، مثل ما قلت لكم اطلعها هاي. زين، لان مو مال انزلها جو تندمر طيور، وتعال بس اعلف عليها وونين شغله تعبانه. فان شاء الله تسهيل الرحمن احجز وجبة ونطلع هاي، وما نعرف شو يصير. جوز ما اطلع هاي، جوز اكرمها، ما اعرف شو يصير، وتسهيل من الله. حياكم الله اصدقائي، دمتم سالمين.